صحتين على قلبكم. انتي متحجبة شي؟ لا. عادات وتقاليد حاطين حجاب. الله يهدينا ويهديكم، قولوا آمين. هاي دلوعة؟ لا أنا على طرف. دلع وين الكولا؟ جاي اتصور مع دلوعة، تعال. بس دير بالك لا تخربط، عاد تروح لبنت قاعدة مع أهلها تقول لها ممكن صورة؟ كفو. شوفت شايلة الكمامة. لموش حبيبتي سعد لي قلبك. ميرسياتو. ريتك ما شفتي يا جماعة، أنا مو دلع. ما أحلى أنت ولا دلوعة نفس الشيء. بالعكس ما ما قلت أنا. ممثل أبو سليم مات. مو أبو سليم، إيه باب الحارة. يا ويلي محمد قنوع. قديش انزعجت. الله يرحمه. شو بدنا نعمل؟ شو طالع بالإيد؟ ريم قولي للمتابعين. أبو همام شكرا على الاشتراك. واثقة إنه دلع بتجنن. أكيد يا لموش. بعد عمري لموش. الله يسعدك أبو همام. هذا الفيديو رح يكون خاص بالشباب العزابية أو العالم اللي ما في عندهم فرن. كيك بارد بالحليب وبالشوكولاتة. حابين تعرفون الطريقة؟ تابعوا الفيديو للآخر، عن جد الطعمة مرة رهيبة. أول شي رح يكون بعدنا البسكوت اللي هو قدامكم وصوص الشوكولاتة اللي هو من كاكاو، وبعدين رح نحط طبقة سادة، وبعدين رح نحط فوقها البسكوت هيك لبين ما يطلع عندنا كذا طبقة، وهذا الشكل النهائي. يا لبي عن جد طعمه مرة لذيذ، وبالعوافي.